شباب، شنو رأيكم بالشعب العراقي؟ يا اخي والله ملينا تفاهة. يا اخي هم همج. اخويا الوضع تعبان. مستحيل نتطور. انت اخوان تصير. الله كريم. ليش احنا شعب؟ ايش وقت يصير براسنا خير؟ ما نتطور اذا ما نترك الدين. يا اخي والله خلصنا. ليش هو احنا ظل بينا شعب؟ وانت شنو رايك انهر؟ انا اتخلى عن اسلامي والبعد هم يتخلى، مالك انت بعراقيتي ولا لي بفرات ودجله، غيره واسمك يا بلادي من عراق العزرائيل. قبل كنا بعب ونموت، هسه نموت بالبرميل. قالوا التلاب داعش عندنا الحكومة محروجه، لكن كيف يخبوا العار قاموا يقصفوا بالفلوجه. انا اتبرى من الهوية، هذه بلادي وطالع برا، كيف افتخر بالعراق والبرميل منا تبرى؟ كيف ادعيك بالعراق اذا ناسك جوا تراب؟ لو داعش كانوا قوة ما خطف في سرداب. هذا الغلط مو حكومة، هذا الغلط كله منا. العراق كان شعنا فرقونا شيعة سنة. لا تتأملوا بالتغيير إذا الرئيس عندنا لاطش. من شهر الواحد قال راح نقضي على داعش، من شهر الواحد نسمع ولا منا تموت. يا عراق شيعوك جفنوك في تابوت. أنا ضد اللي دا يصير يا عراق، ايش بيك تصحى؟ كلامي حكي عام يعني ما دا احكي فصحى ولا عادي ما يهمك، ابقى في سبات. شرفنا قبل عاش بس للاسف هسه مات، والنتائج هسه جاية كل واحد مالي كاسن على ابو داعش لابو اللي يفرغ بالسياسة. يعني متى كنا نصحى؟ يعني متى نكون ضدهم؟ شعبي يطالب بالتغيير واحنا ننتخب نفسهم. ضميرك ما يهزك من تموت مو جهالها، تلقوا داعش بالصحراء عوف الفلوجه بحالها. يمكن تلقوا بيها ارهاب لكن تلقوا ابرياء، فيها الدم مي جاري صارت بحر من دماء. يلا كنا بصوت واحد خلي الوحدة ما تنوصف، كنا خلي نصيح يلا احنا كنا ضد القصف. كاف الشمس عندنا تغيب خلي نرجعها ويظلها، الله ما يغير وضعنا الا نتغير قبلها.